هل الصناعة شايفة الفن زي ما إحنا شايفين؟ هل الصناعة شايفة إن الفن رسالة، شايفاه ترفيه، والّا من الفريق التالت اللي شايف إن الفن رسالة وترفيه؟ الحقيقة ده سؤال جدلي أكتر من السؤال الأول. أي حد بيحط فلوس بيستنى إن الفلوس دي ترجع له بمكسبٍ ما، أيًا كان المكسب ده هيكون إيه، عشان المنتج ده يكسب. هل العمل لازم يتوفر فيه إن يكون فيه رسالة كبيرة أو مهمة؟ هل لازم يكون فيه ترفيه زيادة أو جودة عالية في الصناعة دون الدخول بقى في والتطرق للقضايا الشائكة والقضايا المهمة؟ قليل جدا من الأعمال اللي المنتجين فيهم بيهتموا بالاتنين، إلا إذا كان المنتج رايح للنقطة دي قاصد، هو عايز يقدم الرسالة دي، عايز يقول ده، لأن هو بايع أو كسبان أو هيرجع له الفلوس بتاعته دي عن طريق مهرجانات، عن طريق بايع أصلا في الأول. لكن الفلوس اللي هتتحط لازم ترجع، محدش بيحط فلوسه في الأرض أبدا. مفيش حد في الدنيا بيجي يقول والله يا أستاذ فلان تعالى أنا عايز أقدم القيمة دي للمجتمع لوجه الله، أنا هحط مثلا 50 مليون في العمل ده ومش مستني إن هو يكسب. مش هتحصل، مستحيل.